1200 جنيه الفستان. جايب لكم عرض فساتين ما اتعملش زيه في مصر. عندي شاروخان بتاع الفساتين، تعالوا نصور معاه ونشوف عرض الفساتين ده عامل ازاي. يا عم شاروخان خليك معانا هنا، فين العرض؟ عايزين عرض، قلت لي مفيش منه في مصر. العرض اللي مفيش منه في مصر؟ انا عايز عرض لا عين سمعت ولا ودني شافت. ايه ده؟ ايه بقى؟ انا هقول لك العرض: بيع اي فستان بدل 12000 و7000 جنيه. يعني ده ب 12000؟ طب ورينا كده، ورينا ابن ابو 12. 12000 جنيه. ده ب 12000 جنيه؟ 12000 جنيه. ده كده مفيش عروسه هتتجوز، احنا عايزين عرض كل الناس تيجي من هنا تاخد فساتين. ايه هو العرض؟ هقول لك ب 2500 جنيه. 2500 جنيه؟ تبذير اوفر يعني بصراحه. حاجه. طب عايزين عرض اجمد من ده. عرض اجمد من ده؟ 1800 جنيه. ايجار؟ لا بيع تمليك. انت انا بتاع بملك على طول. انت بتاع التمليك. بتاع التمليك على طول. عايزين عرض للناس برضو اللي هي ظروفها مش هينفع تدفع 1800 جنيه. طب يلا 1200 جنيه. ابو شيماء 1200 جنيه. 1200 جنيه؟ 1200 جنيه. طب يا عم شاروخان ده فيه تيرت اهو تيرت الهندي واسترسات ب 1200 جنيه برضو ب 1200 جنيه للشعلويه. كل الشعلويه بقى خصم 25%. ده غير العرض اللي انت غير عامله. العرض اللي انا عامله. يعني ده هاند ميد استرس المظات كلها هاند ميد بالجبونه وبالطرحه ب 1200 جنيه. بص كده الفستان بيخربش بدل 7000 جنيه. يعني ده ثمنه اصلا 7000 جنيه؟ وده 1200 جنيه برضو. 1200 جنيه اهو. 1200 جنيه الفستان. واللي هيجي جمله للناس اللي عايزه تفتح محلات وتاكل عيش هنعمل لهم خصم 25%. لا ده بتاع الغلابه. يلا والتاني هتيجي تستلميه حقيقي. طب وده ايه؟ ده ملكان.